السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خوتي خواتاتي الأعزاء، صباح الخير عليكم. كيف نتوما؟ بخير هانيين، الصحة مزيانة الحمد لله. واحد الأخت، السلام عليكم أختي، الله مرحبا ألف مرحبا معايا في القناة ديالي. دخلت عندي وبغات تستفسر على هذا المكملات الغذائية. الأخت الكريمة والأخوات والإخوان اللي معنا كاملين، هاد المكملات الأخت الكريمة راهما الشركة ديال DXN اللي هي الفرع يعني l'origine ديالها ماليزيا. اش غنقول لك اختي حبيبه، عن تجربه وعن تجربه، يعني كما كيقولوا الشهادة عن التجربة ديالي اولا. عاد الناس اللي كيستعملوا هاد المكملات اللي كيستعملوهم راه هو عارف شنو كنقول، على من كنهضروا. خوتي خواتاتي، هذه يا اختي الحبيبة قلتي لي spiruline. Spiruline هي هذه اللي هي غنية على التعريف. سبيرولينا بحال تاكل، الا شربتي هاد سبيرولينا بحال كتستعمل، بحال كتشرب، بحال كتاكل اللحم، وفي نفس الوقت كتحيد لك المعادن من الجسم ديالك، وكتطرد حتى هي السموم، وكتزودك بالمناعه ونقص في الحديد. لكن عندك نقص في الحديد، نقص في المناعة، هذه شي حاجة واعرة واعرة. اختي الكريمة والاخوات كاملين، هذا هو هذا ال cordyceps، هذا واحد الفطر اللي هو رائع جدا، كيعطي القوة وكيمشي، كيعطي القوة وكيعطي يعني سبحان الله، كيعطيك القوة وكيخليك active، يعني active، يعني ما كتحسش بالعيا، ما كتحسش، كيحاول يعني هذا كيعاونك ما كتحسش بديك العيا اللي كنحسوا به حنا النساء، كالنساء تقريبا بزاف يوميا، لان كنعملوا بزاف د الحاجات، لا في راسنا ولا لا في الراس، يعني لا في التفكير ولا في الفعل. يعني كنعملوا بزاف د الحوايج وكان كتراكم علينا الحاجات في الراس ديالنا وكنحسوا بالتعب. هذا كيحاول يخليك نشيطه، زعما الصراحة هذا كيخليك تكون نشيطه ان شاء الله في الاعمال ديالك ان شاء الله اللي كتقوم بها. هذا اختي، هذا واحد اللي عيطوا له الموكيبيجي ولا هيداك. المهم حتى الاسماء، انا بيدي الاسماء باقا دابا كانوا جاوني غرابين في الاول. هذا كيعمل تنظيف للكرش، يعني التنظيف الداخلي. كتشربوه بحال ملي كتعملوا في واحد الكاس د الماء سخون، كتحس به بحال هو واحد المعدنوس، فهمتي؟ بحال المعدنوس، كتخلط واحد الكوتشره كبيرة وكتشربها على الريق، يعني على الخوا، وما كتاكلش، كتحس بها كانها وجبه، ولكن راه هي كتغسل لك، كتحيد لك البقايا اللي كتبقى لنا في الكرش ديالنا. حنا بعض المرات كنكونوا غلاضين وكنقولوا غلاضين غلاضين، هي ماشي الغلاضه، يعني الغلا كاين شوية الغلاضه ماشي السمنه، كتكون الكرش ديالنا عامرة بديك البقايا، شرف الله قدركم، وخصنا نصفيوها، فهمتوني؟ يعني خصنا نصفيوها. بعض المرات كتكون الكرش كتحرق، كتنفخ، هي كتكون شي حاجة القولون العصبي كيكون مريض وكيكون عامر بالبكتيريات، وهذا اللي كيصفي البكتيريات في القولون العصبي. هذه واحد الصابونه، ما نساتناش DXN حتى بالصابونه، يعني باش طبيعية حتى هي ومعقمه، كتصلح للعيال الصغارين، كتصلح للمراة الحامل، كتصلح للنادم الكبير، كتصلح للوجه، واعرة واعرة جدا. هذا اختي هو المعجون الاسنان، هذا مزيان، مزيان للثه، مزيان للحمض السنان، مزيان. شحال نقول لكم، ما كيخليش ملي كتحك سنانك ما كيهبط، الا كان كيهبط لك الدم ما يبقاش يهبط لك الدم السنان ديالك. مزيان بزاف. وإلا كان لك في الدار عندك فحال واحد البوماده نتجرحان، شي ضربان، شي شوطان، اي حاجة، شي حرقه هيدا وهيدا، المهم اي حاجة وقعت لك تقدر تستعمل هذا المعجون. حتى مثلا ديك الحبوب اللي كينوض لنا بعض المرات في الوجه ولا في اليد ولا، المهم كتنوض لك شي حبه هيدا، كتشبر، كتعمل نسيمة، كيتحيد. ونزيدك واحد الحاجة، حتى ديك البروقات، البرقوشات، كتعملوا لهم وكيتحيدوا بشوية شويه، كتبقى تحط شتيتو شتيتو فوق ديك البروقه حتى كتحيد بوحديتها. هذا ما كاينش عندنا هنا في اسبانيا، كاين في المغرب الزيميكو. هذا غزال. هذا مزيان بزاف للحريق د الظهر، الحريق د الركابي. هذا هو يعني واحد البوماده مزيونه مزيونه بزاف. الناس اللي كيهزوا الثقال، الناس اللي كيف خدامين في البني، هذا الشيء هذا خصو يكون عندهم في الدار. لا المكملات لا من داخل، يعني الجسم الانسان باش من جسم الانسان باش كيحاول يكون عنده واحد الطاقة وواحد الفورصه، ولا من الحاجات اللي على برا باش يعني الدهين مثلا باش كيجبر راسو شوية مزيان. هذا الفطر الريش يا الاخوات هو واحد يعني uno واحد يعني واحد جوج dos por uno، يعني واحد في جوج. وكاين كيكون واحد كل واحد بوحديتو، كاين جوج الانواع. هذا فيه جوج لانه مخلط. الفطر الريش الاخوات لان كيسميو عليه مالك الاعشاب. علاش؟ لان كيعمل توازن في الجسم وكيدخل الاكسجين وكيخرج السموم. واحد ال part، واحد اتجاه منه كتخرج السموم من الجسم، وواحد اتجاه منه راه هو كيدخل اكسجين للجسم. بعض المرات كيكون حرقنا راسنا. علاش؟ لان الحرق ديال الراس كتمشي للطبيب كيقول لك ما عندك والو، هو على الاكسجين كيكون قليل في الجسم باش كيكون كيحس راسو الانسان عيط طرطق، يعني بحال الراس منفخ. ولهذا علاش؟ لان كيكون الاكسجين في الجسم قليل. المهم اخوتي غنهضركم عيب بهذا يعني rapidamente. هذا الزيت الكوك اللي بغى يعني ينقص في الوزن كيستعملو هو والقهوة السوداء، وزائد فيها الفطر الريشي. هذا هي اللي مزيان في هذه القهوة. هذه القهوة رائعة جدا. كيزيد واحد يعمل واحد الكويتيره زيت الكوك مع واحد النص ديال ال sobre ديال الكافي وفي الماء طايب وكيشرب، وزائد سبيرولينا. هذا اللي بغى ينقص في الوزن. ونقول لكم واحد الحاجة، هاد المكملات ماشي الانسان الا كان مريض عياخذهم. هاد المكملات خصو الانسان ياخذهم صحيح وصحيح، يعني صحيح وعادي. الا كان مريض، الا كان صحيح غيحافظوا له على الصحة ديالو، غيحافظوا على التوازن ديالو، ويبقى ماشي ان شاء الله بصحة جيدة. باش الانسان ملي يشرف dignamente. الله لي يوقف بينا شي قناة يا ربي الحبيب، الله يدينا على الصحة ديالنا ان شاء الله. واللي مريض حتى هو كياخذهم باش كيجددوا له الخلايا الميتة، وكيمشيو يعني يقلبوا على الغاش، يعني الضرر في الاعماق ديالو. الانسان ملي كان كيخدم وتعطل شهر ولا شهرين يقول ما عملوا له والو، ما خصوش يتقلق، خصو يكون عنده النفس واسعة ويعني يكون عنده ما يكونش النفس ديالو ضيقه، وخصو دغيا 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 ويفكر فيهم. يشرب الدواء الا كان مريض، يشرب الدواء ديالو ديال الطبيب، وفي نفس الوقت يشرب مكملات باش كيعاونوه على تجديد الخلايا ديال الميتة اللي كتكون في الجسم ديالنا، يعني الداخل ديالنا شي حاجة كتكون ناقصه فينا عليها الانسان كيمرض. قال لك ملي كي يضر واحد العضو في الاعضاء ديالنا كيضر الجسم كامل. ولهذا الانسان يحافظ على الصحة ديالو قد ما استطاع. وملي كتكون عندنا هذا البادل، هذا الطب البديل، هو هذا اللي هو الاعشاب والحاجة الطبيعيه، هذا احسن حاجة الانسان يقدر يستعمل، وخصنا ندخلوه ضروري في الحياة ديالنا وحياه ولادنا. مع هذا الشيء اللي كنسمعوا الاخوات، هاد ماشي يعملونا الحشرات في الماكله، هما اصلا حنا يوكلونا اللي بغاو يوكلوا، وباقي نزيد يوكلونا اكثر. ولهذا الانسان يحافظ على شوية د الحاجة الصحية ان شاء الله، وعلى هاد المكملات باش يطردونا ديك السموم اللي كاينين. ومع العلم الانسان اللي عمل باكو ديك زعف عليها بلا ما نقولها، راهو ما كانوا مساكن كل واحد باش الدار، وكياخذوا هاد المكملات وجبروا عليها، يعني فحال كيدخلوا لك شي حاجه، الا دخلت لك شي حاجة في الجسم ديالك بعدا كتخرج عن طريق العرق، عن طريق بزاف ديال الطرق اللي يخرج منها ديك السموم. وان شاء الله ما يكون على الخير. وكاين حتى الشامبوان، هاد الشامبوان غزال اخوتي ديال DXN، طبيعي طبيعي بزاف بزاف. ملي كتحطو في يديك بحال كتخوي واحد الصلصه الصوجه، ولكن مزيون. المهم خوتي خواتاتي، اللي بغات ان شاء الله تنضم لهذه الشركه، التسجيل بالمجان، وتدي ال productos بالثمن د العضويه. ما عليها غير تتصل بيا في الرقم 687 64 04 86. مرحبا الف مرحبا. وانا غنخلي النمرة ان شاء الله في الفيديو ولا في العنوان ان شاء الله. مرحبا بكم واتصلوا بيا. جميع في العالم كامل تقدر تتسجل ووصلوا ال productos ديالك ان شاء الله، يعني المكملات ديالك الغذائيه. ومرحبا الف مرحبا. كنتمنى كاع الاخوات والاخوان يدخلوا هذا الشيء هذا في الصحة ديالهم، ويدخلوهم من البيوت ديالكم وبقاو تولفوهم. هادو غيكونوا اساسيا في الحياة ديالنا القادمة ان شاء الله وليداتنا. الله يخليكم على خير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.